هذا الموديل اللي اثبت جدارته بعدد المبيعات داخل مجمع معامل ومعارض الشمري، لان هذا الموديل اشتغلنا لكم اياه اكثر من 10 وجبات، اشتغلنا لكم اياه على اللون الابيض والتطعيم الاسود، واشتغلنا لكم اياه على اللون الابيض والتطعيم الرصاصي، كذلك اللون الصاجي. اما هالمرة حبينا نشتغل لكم اياه على اللون ال clear matte المطفي، يعني يكون بدون لمعة. السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعين مجمع معامل ومعارض الشمري الاثاث العراقي. موديل اليوم موديل فيروز الغني عن التعريف بمواصفاته وسعره كذلك المناسب. طبعا سعر هذا الموديل 3.5 شامل الشد والنقل مجانا الى جميع محافظات العراق. الهيكل الخارجي مال هذا الموديل كله يكون خشب زان، نقصد بالهيكل اللي هو الاكتاف من على قمة الى اسفل قمة، هذا كله يكون خشب زان. التاج مال الكنتور، تاج زاوية الملابس، النقوش اللي موجودة على ابواب التاج العالي والناصي مال الچربايه وميز التواليت كذلك كله يكون خشب زان. قياسات الكنتور، عرض الكنتور يكون 3 امتار و40، ارتفاع الكنتور مترين و70 سنتيم، الزاوية مترين و75 عفوا، الزاوية 120، مجموع ضلع كامل كنتور وزاويه 4 امتار و60 سنتيم بالضبط. الصاج صاج طبيعي 5 ملم الوجه، الداخل صاج طبيعي 4 ملم، قواعد بلوك الظهر چرچوبه. الخانة الاولى اشتغلنا لكم اياها رفوف عدد 2 وخانات عدد 3، اضافه الى مجرات عدد 2 اسفل الابواب، والمجرات متفقين كلها تكون تحفير بالخشب. الخانة الثانية اشتغلنا لكم اياها بوره علاقة، الارضية تكون block board 18، الظهر چرچوبه شد براغي. الملحق يكون بهذا الشكل. اما بالنسبة للخانه ما قبل الاخيرة اشتغلنا لكم اياها كذلك بوري تعلاقه، نقدر نقطع حسب طلب ورغبه الزبون، والملحق كذلك مشابه. اما من ناحية الخانة الاخيرة اشتغلنا لكم اياها رفوف عدد 2 وخانات عدد 3، اضافه الى مجرات عدد 2 اسفل الابواب. الزاوية مال الملابس تكون ملحق بارتفاع الكنتور، كذلك اشتغلنا لكم اياها بوره علاقة، كذلك نقدر نقطعها حسب طلب ورغبه الزبون. الميز التواليت العرض ماله يكون 160 سنتيم، ابواب عدد 2 ايمن وايسر، مقطعه من الداخل بهذا الشكل، اضافه الى مجرات عدد 4 بالوسط. التاج من نوعية الثقيل يكون كله خشب زان. كومد الجزامه ابواب عدد 2 مقطعه من الداخل، اضافه الى مجرات عدد 2. الچربايه وملحقات الچربايه، الچربايه تكون انتاج عالي وناصي كله زان. كومديات عدد 2 ايمن وايسر، كل كوميدي يحتوي على 3 مجرات مثل ما واضح بالتصوير، كله يكون ضمن وجبة الدرجة الاولى. طبعا موديل الفيروز متوفر حاليا داخل مجمع معاملة ومعارض الشمري. السعر الثابت 3 ملايين ونص شامل الشد والنقل مجانا الى جميع محافظات العراق. توصلك الغرفة مثل الشرح مثل التصوير. في حال وجود اي اختلاف لكم حق الرفض، وهذا الشيء ما موجود لدى مجمع معامل ومعارض الشمري. احنا مجمع معروف منذ عام 1979 ومختصين بنجاره غرف النوم. فرعنا الرئيسي كان في وسط العزيزيه الشارع العام مجاور محطة وقود الدرزي. اما الفرع الثاني اللي كان في بغداد تقاطع النهروان مقابل مطعم السجاد. ننوه عندنا خدمة الشد والنقل مجانا الى جميع محافظات العراق. ما عجبك هذا الموديل ادخل للصفحه انط اعجاب، اكو اكثر من 40 او 45 موديل متوفر داخل الصفحة وكلها جاهزة للحجز. انتظرونا بالموديلات القادمة.